صاك تاع باش تهضر ولا نخرج من هذا نكسرو. قادر واحد. السلام عليكم. اليوم جبنا لكم passeur تاع l'équipe nationale تاع ال volley اكرم دقيش، عاقل بزاف بصح لو كان يزعف. تبعوا معنا. volley ماشي football على بالك. خويا كون كديرك. coupez coupez. اكرم دقيش ولد مدينة شلف، تربيت في مدينة شلف، ومن بعد دخلت الفريق الوطني واشبال، وجيت مع les catégories كامل درتهم. لعبت في عده نوادي، ودروك راني في المجمع البترولي ومع l'équipe nationale senior، الحمد لله يا رب. par rapport l'Europe مازلنا بعد، مازلنا بعد. مازلنا بعد بزاف. مازلنا بعد بزاف. اكرم، ربما واش خلانا مازلنا بعد؟ اللي يكون في المكان هذاك ماشي خدمته، تسمى c'est président ما عندوش كاع علاقة بال volley، جاي président يقعد يهضر مع des joueurs، كل واحد. c'est pour ça niveau des كاين بزاف les joueurs. نحكيو على ال président كيما نقدروا نحكيو ثاني على اللاعبين. كاين لاعبين اللي c'est pas sérieux، كاين لاعبين sérieux، بصح حنا نهضروا en général، تسمى الحاجة اللي تخلي اللاعب يروح يخمم مع حوايج واحد اخرين. ال championnat تاعنا كاين بعض العراقيل تواجه بزاف، خاصة اللاعبين هنايا في ال championnat تاعنا. كاين. كون نسقسيك نقول لك واش هما العراقيل اللي واجهوك نتايا واللي واجهوا كاع اللاعبين؟ كان déjà كيما ال volley تصيب les problèmes في les salles، les salles قلال، ما كاينش بزاف les salles. تكمل par des fois تصيب صاله ما تصيبش دوش، ما كاينش musculation، كل حاجة وين. اسمح لي نقول لك واحد الحاجة برك. رحت انا سافرت لتونس والمصر، شفت عندهم لاعبين لاباس بهم، يعني كي نتكلموا على المستوى اللي تمدوا الدولة ونتكلموا على اللاعبين يعني كيف كيف، بصح حنا في الجزائر ما كاش لمن تمد. لو كان تمد زعما الجزائر تمد، ما كاش لاعبين اللي تمد لهم. كاين لاعبين، كاين. كاين بزاف. كاين لاعبين. انت قلتها بفمك في التصريح، قلت باللي حنا عندنا لاعبين ما همش تاع volley. ماشي ما همش تاع volley، ما قلتلكش ما عندناش لاعبين تاع volley، قلت لك عندنا لاعبين كي يشوف روحه باللي مش خالص وما عندوش تما المدخول وكامل، يقول لك انا نحبس خير. انت يا coupez، راك تبدل لي في الهضرة. علاش نبدل لك في الهضرة؟ لا لا، قلت لي بلي كي يدخل entraîneur ماهوش تاع volley، ومن بعد قلت لك même les joueurs، قلت لي صح même les joueurs هكذا. يا اخي ما قلت لك لو كان يكونوا ماهوش خالصين، قلت لك ما يحبسوا، كاين des joueurs يحبسوا يقول لك انا نروح نشوف من جهة واحدة اخرى. علاش ما نحبش واحد يبدل الهضرة؟ ما بدلتش الهضرة، لا ما بدلت الهضرة. والله ما نحب واحد ما بدلتش الهضرة، علاش نبدل الهضرة؟ خويا كونك direct. راني direct. اكرم، هل صحيح انه في championnat تاع ال volley كاين ناس تبيع les matchs؟ ما كانش، ولا كاين انا ما على باليش. انا l'essentiel انا jamais لعبت ماتش مخدوم، وباذن الله jamais نلعب. لو كان نعرف بلي ماتش مخدوم ما نلعبش، ريح في البون. راك sûr؟ sûr. coupez دقيقة اخو، اسمح لي. ما فهمتش علاش راك تضحك. اه. ما فهمتش علاش راك تضحك. ضحكت parce que شغل question ما كنتش نستنى فيها كامل. علاش ما كنتش تستنى فيها؟ نخدم les matchs. parce que انت تخدم les matchs. انا خدمت les matchs. صح، نهضر معاك. يا خويا جبتني انا باش تقنبر بيا شريك. ماشي باش نقنبر بيك، لا لا حاشا اخو. لا جبتني شغل باش تقنبر بيا. حاشا اخو. ياك تقول لي تخدم les matchs من قبل تبدل الهضرة. انت sportif لازم t'assumer. انا n'assume، j'assume، على بالي واش راني. tu assumes pas. si على بالي واش راني. parce que لو كان راك t'assumer لو كان تقولها لي direct. راني قلتها لك، قلت لك كاين des joueurs لو كان ما يكونوش خاصين. est-ce que انت عندك niveau؟ اه. est-ce que انت joueur عندك niveau؟ bien sûr، لو كان ما عنديش niveau ما تعيطليش نجي هنايا. كيفاش؟ لو كان ما عنديش niveau ما تعيطليش نجي لهنا. لا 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 لا، ماشي هكذاك. ماشي ما نعيطلكش ما تجيش. لا كاين ناس عيطت لك لهنا اليوم بالمعرفة وانت على بالك كيما بالمعرفة. بالمعرفة. ايه. فلان ماشي فلان بعتك. شكون بعتك؟ بعثني فلان. بعتك فلان. همالا تنبعت من فلان. هكذا تنبعت رحت تلعب. Parce que في volley ماشي football، على بالك. على بالي. Parce que في ال volley لو كان ما تكونش donné تبان بلي ما تعرفش تلعب، تسمى مش كيما football 10 يدسوا على واحد، شايف؟ لا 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 لا، باش نقول لك برك. على بالي. باش نقول لك برك، باش تكون على بالك. تسمى ال volley كي ما تكونش. عندكم ال volley في شلف انتوما؟ عندنا bien sûr volley في شلف، عندنا تاريخ في ال volley في شلف. تاريخ في شلف. شنو تاريخ؟ علاش عم بالك شلف؟ واش شلف بينت لك؟ في الجبال. في الجبال. انا كي مين نقول لك coupez. OK خو. صح. هو زايد في باري على محله. كيفاش زايد في باري؟ كيفاش زايد في باري؟ احنا مش لف. علاش انا رحت شفت. واش شفت؟ شفت. ما تعرفش نتايا. كيفاش ما نعرف؟ ما تعرفش. لو كنت جيت تعرف ما تهضرش هذه الهضرة. خويا عليك قمر بيا، خليني نروح هكا. خلينا نولوا في عفسه واحدة. اسمح لي. خلينا نولوا في عفسه واحدة اخرى. كيفاش تولي؟ نولوا في عفسه واحدة اخرى شريك. فاش تولي؟ نولوا في عفسه واحدة اخرى. روح معليش كمل. راك تخلع فيا؟ مانيش تخلع فيك خويا. انا مانيش journaliste تاع sport. باش نقول لك من الاخر. انا الانسان اللي جابك اللي بعتوك ليه واسمه حسن. راهو مريض، راهو ب la grippe، ربي يجيب له الشفاء ان شاء الله. ربي يشفيه. عيط لي قال لك انا جايب لكم chanteur. لا لا ما تستهزاش بالفنان. مانيش نستهزا بالفنانين. ما تستهزاش بالفنانين. انت بالك تخدم مع الفنانين، جابوا لك joueur. تخدم مع الفنانين la haute classe. الله يبارك. اي والله. السيد عيط لي عطالي واحد les notes درتهم انت في حياتك. OK وزدت شغل السيد هو اللي بعتك بالمعرفة، معناتها انت موالف بالمعارف في حياتك. موالف. La première des choses شلف ما عندكمش ال volley. كيما انت داخل بالمعرفة؟ وين؟ لا انا غير coupez هذا موالف مع الفنانين الكبار. وما تزيدش تعاود تقول لي هذيك خير ما تولي حاجة واحدة اخرى، parce que انا مازال ما تعرفنيش. وشنو؟ والله ما تعرفني. روح شريك، روح هاك البستولي ذا نطراني بها. باش تولي تعرف تلعب، تخدم مع les sportifs. Déjà شوف اسمح لي نقول لك حاجة. ما عندكش هيئة تاع لعب. ما عنديش والله، ما عندك هيئة تاع لعب. La chemise باش تشوف وقيلا واش كاين. كيفاش واش كاين؟ راني مدخل كلش راه داخل. انت عندك هيئة تاع journaliste. عيط لي الحسن قولوا l'invité ديالك هذا est-ce que joueur ولا يخدم في الاخر ولا في العرس نغسل الماعن. يقول لي نحي لي عياني هذا نخلي انا. في الشلف انت كاش اختارت ال volley في الشلف؟ ما كانش في الشلف، ما كان والو، كاين زنزله في الشلف. قلقني على بالك والله. لا هذا مع les grands artistes وكامل جبتوا له واحد توما مستوى يا ودي. هذا ود البارح هذا ما يعرف والو هذا. شاني مع كريستيانو اللي جبتوه هذا؟ شحال عندكم اللي جبتوه؟ انا مع كريستيانو رونالدو نسقم الالفا تاعي. ها joueur normal تاع السهرات تاع الاخر تاع البارح تاع السمانه الجاية راح نسهر نبرح عليك. هكذا هذيك يلبسها يجي يلعب بها هذه. لا كمل هكا. نعم هضر كمل ما كان والك. حبيت نفهم حاجة، علاش راك تضحك؟ علاش راك تضحك؟ كمل يعني هذا الضحك شغل ما عاد يخرج حاجة واحدة اخرى غير كمل. ما تهددنيش معليش. شكون نتايا باش نتعرف عليك باش ما كي نتورني باش ما على باليش شكون. معليش انا والله غنكمل معاك l'émission ولو انه ما انا normalement والله ما نجوز معاك. اسمح لي والله العلي طيح لي من قيمتي. Ça fait plaisir نجوز معاك والله غير طيح لي من قيمتي اني نجوز معاك. ال carrière تاعك تشوف صوالح parce que شوف ما راكش لعاب. عندي معلومات عليك باللي نتايا si تبيع deux matchs زعما شغل قلت لي volley ماشي بالون شغل انت على بالك واش راك دير. انت déjà طوموبيل شريتها ب شريتها بالكباش اللي نبيعهم في شلف. لا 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 ماشي الكباش مع احتراماتي للناس الشلف. قلت لك ال volley ما كاش في شلف. ما كانش volley. ما كاش volley في شلف. تعرف زريكه دحو بنيامينه. انا ما نعرفهمش واش ندير بيهم انا. شفت كيف يا خو جيت تكمبر بيا بوزينا les questions يا خو. والله انت راك تجيح يا دي poser des questions poser خلينا نكملوا l'émission. على بالك باللي ذاك واحد كشما والله العلي العظيم غير انت راك تجيح. خلاص poser. هذا ال niveau تاع sportif algérien. هذا هو ال niveau مازال ما شفتش كاع انت والو. دوك زيد شوية زيد تشوف niveau اكثر. دوك رانا في ال amateur ورانا طالعين بها. ماشي كاين niveau هكذا غير حبس ال sport. معليش نحبس. الى ال niveau ديالك هكذا غير حبس ال sport. عيط له يجي نحكي. يا شوف واش تقدر دير. عيط عيط روح شريكي روح. ريح ريح ريح، دوك نضربوه بكرسي هذا ولا شنو ندير؟ والله غير نكسروا على زوج والله. اصبر اصبر اصبر، معليش، ريح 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 سفيان، اصبر دقيقة دقيقة، معليش ريح دقيقة. عباك خلعك الطول والله غير اسمع، نريبك. خلنا 10 يا سفيان، خلنا 10 دقائق يا اخو، خلينا. يا اخو جا قنبر بيا، جاي يهضر لي على شلاف، ما كاش volley، عندي الكباش، عندي منا. كمل الخدمة تاعنا وخلينا من الهضرة الزايدة. هو اللي عنده niveau، ما عنده حتى niveau. هذا sixième ما زادش فوقو هذا. C'est bon. دوك حب الدم يسيل نتايا راه. واش يدير؟ الدم يسيل، راه كمل. كمل. راك تشوفوا شو يهدر. يا ودي كمل. ما نكملش. خلاص، يا نحيلي، يا نحيلي. معليش يا اخو. يا اخو يا نحيلي، يا نحيلي، parce que دوك نضربو صح على بالك، والله غير دوك نضربو بكرسي. 7 دقائق نونجيستريو، 7 دقائق ونروح. معليش يا سفيان، خلينا من الهضرة 7 دقائق، 7 minutes. كمل. C'est bon. ما نكملش. ما اروح اروح يا اخو. C'est bon، c'est bon، c'est نضربك كرسي، نضربك هكذا. ايه، دوك تشوف العرايا، دوك نرفدك نرميك من هيك، يا ما نحيلي. تقدر دير والو شريك. ايه معليش روح. ما تقدر دير والو صاحبي، parce que شو deux fois رميت يدك، troisième fois كسرها لك. يا كسرها، يا روح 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 روح، دوك نضربك بكرسي، روح. خاشي الكاميرا خاشي، بس حبس يا اخو، حبس. يعطيك الصحة، ربي يحفظك، اسمح لنا ويعطيك الصحة، ربي يحفظك. يعطيك، ربي يخليك. شاركت معنا في كاميرا خفية في رمضان إن شاء الله. ان شاء الله. الله يخليك واسمح لنا، والناس اللي نحبوهم بزاف بزاف بزاف، وال volley vraiment حنا حبينا نبينو بلي كاين ال volley في تاعنا. كاين volley وكاين ال ring. هاتنا كلمة في رمضان برك. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ان شاء الله يجوز علينا بالخير، وتحية ليما البابا وخاوتي، la famille دوقيش، la famille معروف وامين الكل.